وكنت شلون؟ والله. غمسيها. هذا شنو؟ غمسيها عاد. هذا شنو زين؟ انزين. طعمه غريب. ناجتس الحين هذا يعني؟ هذا الحين هذا ما ذوق طعم دياي. انزين، لا مو دياي، هذا اللي بيدك نشوف، هذا بلوح، حبول بلوح مال السمك. لا والله. والله، واقسامات البطاط. زين يمكن ما احبه. عاد انت على قولتهم انت وياه تستفلين. الصوص ليش حار؟ مو حار، حار صدق؟ حراق. صدق؟ من صدق الصوص وايد حار. زين يلا مسحي. ما فيني، لا ما فيني، لا ما اقدر اكمل الصوص حار. إيه. ترى انا ولعت من الفلفل. كملي كملي، انا مو مشكلة. اقدر اخذ نجتس ثاني؟ اي اخذي النوع الثاني، انت اخذتي مساع من هذا صح؟ ايه. زين جربي الثاني. لحظة، ما سوت علي. في تقميصه غيرها، في تقميصه غيرها، جربي. لا لا ما ابي. لا لا هذه غير. هونت. ايش فيها؟ ايش فيها؟ ترى شوي ولعت. ابي ماي، ابي شيء. ماكو ماي، ما عندنا ماي، ما عندنا شيء بالمرة. كملي تعالي. ادر او انزين يعني ذوقي لا هذه وايد احلى. اي هذه مخ. هذه مخ؟ هذه مخ. يعني الحين اليوم بدعت فيني صراحة فواز. بس شكلك ما شاء الله عليك تستحملين، يعني الدقات عادي، ما عندك مشكلة. انا عيوني دمعت اصلا. ايش بنسوي؟